السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. واش راكم صافا؟ اليوم جيت ندير لكم ان بلا تراديسيونيل الجيريان. هاد لو بلا نعيطولو تريدا، حنا في لي كوتي تاعنا نعيطولو تريدا كيما راكم تشوفوا. من جهه هاد التريدا يديروها بزاف من جهه الشرق، سورتو قسطنطين. اون تونيزي على بالي بلي عيطولها نواصر، مي حنا نعيطولها تريدا. التريدا تتباع، انا درت تاع الاندستريال، كاين يديروها بلا ما، انا درت هاد لي بواط. اي بور سيت روسيت دو تريدا يلزم لنا، انا عندي هنا دي كويس دو بولي، عندي دو زونيون غابي مع 4 غوس داي، هنا مازال ما رابيتهمش كيما راكم تشوفوا. عندي 2 كويير طوماط كونسونطري، عندي سي كولي طوماط و طوماط غابي اللي عندكم، زوج حبات هنا، دو طوماط غابي. انا هنا درت جي يوتيليزي كولي طوماط. عندنا لي بوا شيش، لويل، دو سيل، اي بور لي زيبيس عندي جينجومبر، عندنا لو بوافر نوار، et عندنا لو بوافر روج، بيمون، بابريكا، تحبوا بيمون ولا دو كيما تحبوا. و بيان سور عندنا لي بواط دو تريدا. et ici je vais utiliser aussi la margarine. نعاود لكم بوغ هاد التريدا. انا درت هنا عندي طرف تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا، عندي زوج حبات بصل ربيتهم هنايا، زوج حبات كبار، وهنا عندي 4 غوز داي الثوم هنايا من بعد نديرو مع البصل. عندي زوج مغارف طوماط كونسونطري، عندي هنا زوج حبات طوماطيش مرابيين، ولا ما عندكمش طوماطيش ديروا كولي طوماط، لا بيوري تاع لا طوماط. هنا عندي الحمص، الملح، الزيت، عندي المارغرين. اي بور لي زيبيس هنا عندي فلفل عكري، عندي الجينجومبر، عندي الكركمه والفلفل الكحل. هذا واش نوتيليزي فيها في التريدا. اي نهضر لكم شويه على التريدا. احنا التريدا شفت على بالنا بلي تشد لنا بزاف اليد في التفوار تاعها، دونك انا مانيش حنفورها 4 فوا، هي شتي نفوروها 3 خطرات 4 خطرات. انا مانيش حنديرها بهذيك الطريقه، نبدل لا فاسون تاعها باش تجينا سهله. انا حنحمصها شويه، نحمصها ونديرها تغلي شويه ابري باش نفورها. نعاود لكم en français. Pour ce trident, je vais la griller un peu dans une poêle. Après je vais mettre de l'eau et après on passe à la vapeur. هنا عندك لو شوا في لي ليغوم كيما تحبي. انا درت هنا لو نافي، درت كورجيت ودرت حبه كاروت. تقدري تيوتيليزي كو الكورجيت النافي، كل واحد واش يحب. انا درت هنا كورجيت، نافي، كاروت، زروديه، قرعه ولفت. ونبداو بلاصوص تاعنا. نبداو نديرو 1 كويير دو مارغرين، نديرو 2 كويير دو لويل، زوج مغارف زيت. قلت لكم درنا المارغرين. ندير البولي، هنا غسلته ونحيته. هنا كيما قلت لكم اوسي درت 2 زونيون، وهنا عندي 4 غوز داي، هنا عندي 4 سنينات ثوم نسكرفجهم اوسي مع البصل. On met les oignons avec l'ail كما قلت لكم. انا درت زوج حبات كبار، انا درت زوج حبات بصل كبار، كمسا تجينا المرقه خاكره، وكمسا البلا تاعنا يجي فيايبي. ونخلو توجور اون لاس ريفونيغ البولي افيك لاي افيك لونيون، نخلوهم يتقلاو مليح البصل
نديرو ايسي لا طوماط غابي كيما قلت لكم، 2 طوماط غابي ولا كولي طوماط. انا درت هنا كولي طوماط. ندير 2 مغارف ولا 3 مغارف. نديرو سي طوماط كونسونطري، ندير 2 كويير باش تجينا بيان روج. مازالنا لي زيبيس، لو سيل. قلت لكم لي زيبيس نديرو فلفل الكحل، نديرو البوفغ نوار، نديرو جينجومبر سيك الجبير باش يعطينا بنه، ندير شويه كركمه، الكركم، وهنا عندنا فلفل عكري. كل واحد يدير واحد بيمون ولا ديريه دو كيما تحبي. انا هنا عندي شويه حار. ونخلي البصل تاعنا يتقلى مليح. نزيد ندير الملح، ما درتش الملح. ونخلي البصل والدجاج يتقلاو مليح. قلت لكم نديروا الملح، انا ما درتش هنا لسان. نمشي سيتي. ونخلي الدجاج تاعنا يتقلى مليح ومن بعد نمرق. انا هنا دونزين قدره ودونزين طاجين درت الفريده ملح دوزيام باكي. انا درت 2 باكي كما قلت لكم، كومسا ما نفوروهاش بزاف. هي نورمالمون تفوريها 3 fois، tu passes à la vapeur 3 fois. Et comme moi je veux pas faire à la vapeur 3 fois, نعطيكم une autre astuce سهله. نديرو الزيت، ندير شويه، درت الويل، نزيد 1 cuillère de margarine، نخلطهم مليح، نشعل الفرن، جاليم لو فو. هنا سايي ونا فيني كيما كتشوفوا، الى بري اون كولور. التريده تحمرت لنا شويه. نبدا ندير في الماء، ندير ماء سخون وماء دافي، ندير حتى تغطى لنا، ما نعوموهاش، مي نشوفوا حتى التريده كاع تغطات هكا. كيما تشوفوا بدا كاع الماء. نخليها هكا تنشف، نخليه يبرد جوسكا يغفوادي، نخليه هكا. وهنا كيما تشوفوا السيل لا كوكوط تاعنا راهي طيب، الدجاج راه يطيب. ومن بعد اون باس دوزيام ايتاب. هنا ابري ما اون ا ليسي البولي افيك لي زونيون بيان ريفونير، خليناهم بيان تقلاو الدجاج مع البصل والثوم. هنا نبدا نمرق. نزيد لي بوا شيش. انا الحميصه تاعي ماشي طايبه، يبقاو لي ليغوم. ندير اوسي لي كاروت يطيبوا مع لاصوص، باسكو الكاروت شويه يشدوا طياب. والنافي والكورجيت نخليهم توتالور. ندير غير لي كاروت يطيبوا، ونغلق على لا كوكوط تاعنا، ونخليو الدجاج ولي كاروت الحمص يطيبوا. اي اون ريفيان. هنا انا نحيت البولي تاعنا، جي اونلفي البولي، خفت يطيب لي بزاف. خليت غير لي كاروت و لي بوا شيش. جو راجوت لي زوطخ ليغوم، الكورجيت والنافي، نزيد نديرهم ونخليهم يطيبوا. اي ابخي هنا قلت لكم صفينا البولي الدجاج، كي يطيب لي ليغوم وسي نصفي الكورجيت والنافي، تقعد لنا غير لاصوص. نخليها تكمل طياب.
هنا بعد ما درناها خليناها تنشف، شربت الماء كما كتشوفون. نبداو نحلو فيها، نسيو نحوهم كمسا. الا تلصقت لك ايساي تحليها كمسا. نديرو لو سيل، مو جي با يوتيليزي الملح انكور، نملحها. متملحياش بزاف باسكو لاصوص ديجا درنا لها. نحلو بيدينا. On a mis du sel et je commence de faire comme ça avec les mains jusqu'à تنحلي. Elle s'ouvre. Ici aussi, ندير un peu de l'huile comme ça باش j'étale sur le باش نديرها à la vapeur sur le كسكس. et après ندير كلش. je passe à la vapeur. نفورها تفويره واحده برك. je la passe à la vapeur une fois. En même temps, on a sorti les légumes de la sauce. J'ai enlevé tous les carottes, les courgettes et tout ce qui était dans la sauce. Je l'ai enlevé. Je la passe à la vapeur. Et là, après ma فورتها كما تشوفوا نفرغها في القصعة تاعنا وفي لا تيرين. Je mets dans la terrine comme ça. ندير لها une cuillère du beurre ou margarine. Je mélange. مادامها سخونة comme ça. انا ici بدلت جي شونجي لا كوكوت، درت واحده اخرى باش نقدر نخلط فيها. je vais mettre le trida dans la sauce. كما قلت لكم moi j'ai enlevé toutes les légumes. خليت غير لا صوص، نخليها هكا تتجمر شويه. هي حتشرب لكم. تقدري تنحي شويه لا صوص افون تخليها بلوتا باسكو تشرب لنا. سينو انا خليتها هكاك، نخليها واحد 5 مينوت تتجمر شويه بخي نطفي عليها. هنا جو كومونس دو بريبار لا ديكوراسيون تاع تريدا. نفرغ التريدا دون لاسييت اللي عندي كما كنتو تشوفوا. لا صوص تاعي شربت. نديروا لي ليغوم اللي نحيتهم. هنا عندي النافي، الكورجيت، نبقى لي غير نقول لكم بصحتكم. جاسبر كو لا فيديو تعجبكم. et à la prochaine vidéo. ما تنساوش abonnez-vous sur ma chaîne et like.